يا ترى هنعمل ايه في رمضان، ومنين هنبدأ، وازاي هنخطط، وايه الحاجات اللي ممكن نعملها، وايه الأدعية اللي احنا هندعيها في رمضان، وهنعمل ايه عشان نقرب من ربنا اكتر، وهنعمل ايه في حياتنا العادية، ايه هي الخطط، وايه هي المهمات، وايه هي التاسكات اللي احنا المفروض نعملها في اليوم. طبعا دي كلها أسئلة بتدور في دماغنا قبل رمضان. فايه رأيكم بقى نعمل جدول مع بعض ونكتب فيه كل واحد على حسب احتياجاته، وعلى حسب هو واقف فين، وعلى حسب ايه المفروض يعمله وايه هو دوره. يلا بينا. السلام عليكم، ازيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في صحة وسعادة وهنا. فيديو النهاردة عن التنظيم لشهر رمضان وعمل جدول رمضاني مناسب لكل واحد. نحدد أولوياتنا ونشوف احنا مقصرين في ايه، ونشوف احنا عايزين نظبط ايه. أول حاجة هنجيب ورقة وقلم ونبتدي بقى ايه، نكتب كل الدوشة اللي في دماغنا، نشوف ايه العبادات اللي عايزين نزودها وتكمل معانا لبعد رمضان، وايه الحاجات الوحشة اللي عايزين نسيبها ونبطل نعملها. كتبته؟ عملته كده؟ يلا بينا بقى نعمل الجدول. كل واحد يبتدي يعمل الجدول الخاص بيه، بحيث ان هو ما يبقاش زحمة، ما يبقاش متكربس، وبرضه ما نجهدش نفسنا ونحط على نفسنا لود كبير. فنعمل الجدول ده بأبسط طريقة ممكنة، وهقول لكم ازاي دلوقتي، ويبقى بس فيه الحاجات اللي ناقصانا اللي احنا عايزين نزودها. مش عايزين نعمل جدول كبير، مش عايزين نحط على نفسنا عبء كتير. عايزين نبقى بالراحة كده على نفسنا، عشان قليل دائم خير من كثير منقطع. الجدول البسيط هيساعدك اكتر، هيخلي الدنيا عينك مش مزغلله كده وحاسه ان وراكي حاجات كتير وحاسه ان الدنيا صعبه لا، اللي هو 3-4 نقط كده خلاص، حلوين قوي، تمام كده. فيلا بينا بقى نعمل الجدول ده مع بعض. اول حاجه، اللي مش بيصلي لازم يبتدي يظبط الصلاه بتاعته ويبتدي ينتظم عليها، وفي متتبع للصلاة أنا نزلته لكم في الديسكريبشن. تاني حاجة، الأذكار، أذكار الصباح والمساء، الأذكار بعد الصلاة، وطبعا الورد القرآني. في جداول كتير قوي وفي متتبعات جاهزة للصلاة والأذكار والحاجات الأساسية، وهحطها لكم في الديسكريبشن تحت، ممكن تطبعوها وبرضو تبتدوا تتتبعوا الصلاة وتتتبعوا الأذكار. دور بقى الجدول البسيط الخاص بكل واحد فينا على حسب هو واقف فين. خلاص، في حاجات احنا مثبتينها وفي حاجات عايزين نزودها. تعالوا بقول لكم هنعمل ايه في الحاجات اللي احنا عايزين نزودها. انا مثلا في حاجات منتظم عليها، فهنكتب الحاجات اللي احنا عايزين نزودها بس، مش الحاجات اللي احنا منتظمين عليها، عشان ما نكربسش الدنيا ومبقاش الجدول زحمه. يعني مثلا اول حاجه، صلاة الضحى دي من الأهداف بتاعتي السنة دي، إن أنا عايزة أزود صلاة الضحى وأنتظم عليها بعد رمضان، وإن هو ده يبقى هو ده الأساس. وأنا بدأت فعلا إن أنا أصليها دلوقتي، يعني ابتدوا من دلوقتي. يعني خلاص قررتوا ان انتوا تعملوا حاجة، نبتديها من دلوقتي، مش لازم نستنى اما شهر رمضان يجي. يعني نحاول ننتظم عليها من دلوقتي، يوم يوم لا، وهكذا. بس ابتدوا من اللحظة اللي انتوا قررتوا فيها ان انتوا تعملوا الحاجة. تمام. فانا هزود صلاة الضحى. سنة الظهر، تمام، 4 ركعات قبل وركعتين بعد. صلاة التراويح طبعا هنكتبها معانا. بصلي سنة المغرب وبصلي الشفع والوتر، فدول مش هنسجلهم. ان شاء الله السنة دي عايزة نطلع صدقة يوميا. وطبعا الورد القرآني، انا الحمد لله ليا ورد في اليوم حوالي 5-6 صفحات. بس هنكتب الورد القرآني طبعا عشان عايزين نقرأ اكتر في رمضان، عشان بإذن الله نختم المصحف بإذن الله في رمضان. ربنا يقويني يا رب ويقدرني. الدعاء، اجيب ورقة بإذن الله، لسه ما عملتهاش بس هعملها بإذن الله. اجيب ورقة كبيرة كده واكتب كل الأدعية اللي انا نفسي ادعيها، وكل حاجة نفسي فيها هكتبها في ورقة وادعي بيها يوميا بإذن الله. حاجة برضو جديدة عايزة اعملها السنة دي، ان احنا نعرف تفسير آية في اليوم وتفسير حديث، وان شاء الله شاركها معاكم عشان كلنا نستفيد وناخد الأجر والثواب مع بعض. وكمان أذكار الصباح والمساء عشان ننتظم عليها إن شاء الله. ده بقى بالنسبة للعبادات الروحانية.
بالنسبة بقى للحياة العادية هحاول ان انا اعمل 25 دقيقة رياضة يوميا. طبعا اللي يقدر ينزل يتمشى ينزل يتمشى، بس انا طبعا مش هعرف انزل اتمشى عشان ولادي صغيرين، فانا هحاول ان انا اعمل اي تمارين كده وكات هوم في البيت. وطبعا الفيديوهات اللي انا بعملها لكم، فهكتب فيديوهات اليوتيوب ان شاء الله. عندي افكار حلوة قوي، يا رب بس اقدر انفذها واقدر اعملها في رمضان والوقت يكفي يعني ان شاء الله. تمام. وأكاديمية زاد أنا في آخر ترم، أو كتاب صوتي، يعني يا إما هسمع المحاضرات بتاعة الأكاديمية يا إما هسمع كتاب صوتي. طبعا أنا بعمل الحاجات دي مثلا وقت ما ببقى في المطبخ كده، اللي هو حاجة تسليني ترغي جنبي كده، وفي الوقت ونفس الوقت استفيد يعني. فهنكتب انجليش عشان انا زي ما انتوا عارفين بحاول احسن النطق بتاعي وبحاول احسن اللغة بتاعتي. فانا اساسا بقالي فترة كبيرة، بقالي حوالي اسبوع اللي هو اللي قبل رمضان ده على طول ما براجعش انجليش وما بذاكرش انجليش خالص ولا اي حاجه، ولا بفتح اي ابلكيشن ولا بعمل اي حاجه. بس فعلا مش لاحقه يعني، بس هحاول ان شاء الله ان انا ارجع تاني ان شاء الله، حتى ربع ساعه في اليوم يعني باذن الله يعني. فهنسجل انجليش وان شاء الله ننتظم عليه نرجع تاني. بس عشان كده كنت بقول لكم كل واحد يعمل الجدول الخاص بيه، عشان الجدول ما يبقاش زحمه، ما يبقاش فيه حاجات كتير. وانت طبعا لو عايز تاخد جدول من الجداول الجاهزه تمام، انا هسيب لكم الجدول بتاعي والجدول الجاهز تحت في الديسكريبشن. وانت بقى ممكن تعمل الجدول الخاص بيك. اكتبوا لي تحت في الكومنتات ايه هي اهدافكم، وشوفوا فيديو اهداف رمضانيه عشان تاخدوا افكار لاهداف في رمضان. وابعتوا لي جداولكم على الانستجرام او على التليجرام، هتلاقوا اللينك تحت في الديسكريبشن. وان شاء الله هنتابع مع بعض في رمضان، واتمنى ان يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. متنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.